السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الروتين بتاعنا. وهنعمل مع بعض فطار خفيف النهارده ان شاء الله، هنشوفه في اخر الفيديو. بس الاول نروق المطبخ بتاعنا ونغسل البوتاجاز والمواعين بتاعنا. ما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك للفيديو وتقولوا رايكم في كومنت وتابعونا للاخر. وبكده نكون شطبنا المطبخ بتاعنا، المواعين زي ما شفتوها والبوتاجاز بتاعنا غسلناه ونضفناه. هنعمل مع بعض صينية بطاطس سهلة جدا ببصلاية واحدة. هنقطع طبعا البطاطس خرط زي ما انتوا شايفينها كده، وطبعا نكون ضاربين الطماطم ومجهزينها جنبنا. هنحط كل المكونات مع بعض وهنحط الفلفل بتاعنا والكمون والملح، وهنرفعها على النار ونسيبها تستوي براحتها لحد ما نعمل جنبها شوية رز بالشعرية. وبكده كنا خلصنا صينية البطاطس بتاعتنا، وجينا هنحمر شوية من الشعرية في معلقتين من السمن او الزيت زي ما انت حابة. انا هنا حطيت معلقتين من الزيت وشوية من الشعرية، وغسلت الرز بتاعي وصفيته كويس ونزلت بيه على الشعرية، ونقلبه شوية على النار بالشعرية، وننزل بالمية السخنة بتاعتنا على الرز، ونقلبه تقليبة واحدة، ونحط شوية الملح ونغطي عليه ونسيبه يستوي براحته. وكده كانت صينية البطاطس بتاعتنا بتغلي. وده كان نهاية الفيديو بتاعنا. الرز استوى زي ما انتوا شايفين اهو، ما شاء الله، والبطاطس بتاعتنا على النار خلاص قربت تستوي. يا رب الفيديو يكون